السلامة البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحة لاباس. اليوم نهار الثاني ولا الثالث هنايا في السوق ديال السوق اثنين معاكم غطة. ايوا يا البنات، هذه هي البداية ديال السوق. انا كنوريكم الحلويات. كعاب، البريوات، الود كاوكاو، هذا التفصيل، وهذا البنات كنشويو. لا هذه هي ديال هانتوما البنات، وهذه هي الفيترينا ديالي. هانت البنات فيها الفرماج، طورطيه، بسطله عاديه كلاسيكي، وهذه ديال الثومه بالعسل البنات، السيجار، البريوات ديال الدجاج، بسطله ديال الخضره فيجيتاريان. هانتوما البنات هاد البريوات ديال الزيتينه، وهذيك البسطله الكبيره راه هي ديال العسل، مخدومه بالعسل واللوز، الناس باغينها. هادي ديال الكفته البنات، ديال الزيتينه، وهذاك لاش التركي البنات. حنا هاد المخمر هذا عامر بشامبينيون والفرماج، وهذا البسطله ديال الزيتينه، بسطله ديال الفته البنات، هذاك الفرماج والزيتون والفلفله ومطيشه كامله. ايوا هادشي البنات، هذا المخمر تا هو عامر بالكفته والفرماج، اللي كيحب عامر الكفته بالزيبيناغ ديال الخضره، كلهم مجموعين هنا البنات. هذا هو المارشي، هادو هما البنات. ودابا المارشي باقي خاوي البنات. هادو هما الطبالي فين كيجلسو الناس، مول الورد. هادو دابا عاد كيحطو. مزيان البنات. ايوا هادي هي الرايه ديال البلاد ديال المغرب، دائما فين ما مشيت تابعاني الرايه. وهادشي البنات اللي كاين. هانتوما تبارك الله. هذا الدجاج بالثلج. منشدوش حنا شويه كنوجدو البنات. هاوش حنا كنحكوا العافيه كنغسلوها. الحلاب ديالنا هانتوما البنات هنايا، الناس كياكلوا، الناس جايين. كنشدش انا كاع. هانتوما هذا الشريح، الناس من مورانا دايرين. بلاتي ان شاء الله نعاود معكم باش نوريكم صافي. هانتوما البنات هذه زيتها كبيرة. هانت الزيتة هانت الأخت. هانت يلا بس الفرماج بغيتي العسل اشنو بغيتي؟ كلشي عندك زين تبارك الله، كلشي بغينا.
مرحبا بك اختي عندنا. مرحبا بك. شكرا الله يجازيك بخير. اول مره كتجي للسوق الاخت. يا اختي داكشي علاش بغيت نفيلمي شي شويه للناس اللي كنعرف باش يجيو عندك هنا ان شاء الله المارشي. ان شاء الله. مرحبا بكم عند الاخت فاطمه. راه تبارك الله عندها داكشي غزال. حنا راه غير جايين ضياف هنا من اونفيرس عند شي ناس. جينا هنا المارشي لقينا ما شاء الله داكشي مغربي كيف اللي كتبغي الخاطر. ها انت بلات غير الزيت اختي باش كندير هادشي، ما كنديرش الزبده. هانتوما دوك الملاوي مغربيه كما بغيتوها. غنقرب لكم شي شويه باش تشوفوا. ها انت اختي انت اول مره كتجي هنا لبروكسل؟ لا كنجي لبروكسل كنتسخر منها السبت والحد. مرحبا. مرحبا الاخت مرحبا. ايوا هنا هذا مسمن ديال الشلوح الاطلس. تصرفي مدينه خميسات الاخت. تصرفي. فاطمه راه كتدخل الخاطر كتضحك مزيان هكا الانسان يكون هكذا مسمن تبارك الله زين. هذا درناه باير. وهادو الملاوي هادو صغار. هادشي دايره اليوم غير على حسب هادشي دايره قالت لك غير اليوم باش تذوق الناس في المارشي، حيت هذا المارشي ديال سالامبيغ هذه المره الاولى ديال بلاصه سالامبيغ اللي كاين في ويلي سالامبيغ. هذه اول نهار كدير هنا المارشي. هذا مسمن تبارك الله. كندير السوق ديال بوم. شوفوا تبارك الله جايبه تتناجر من المغرب، كلشي مغربي كلشي تراديسيونيل. مرحبا بكم عندها. مرحبا. ها انت الاخت. ها انتم الصلاة على النبي الكسكس والكسكس والصلاة على النبي. ها مرحبا. الصلاة على النبي. ها الصلاة على النبي. خلينا اختي هكاك حيدي الماسك باش يشوفوك الناس اختي هكاك. صحة. مرحبا بكم. انا ديجا ديال الاخت درت معاها السبوع. صلاة على النبي. حمرت لها الوجه واحد الدجاج عندها واحد البسطيله ما شاء الله. هذاك الشيء باش جيت اليوم عند اختي وقالت لي جيت شوفي فاطمه صلاة على النبي ما شاء الله. صلاة على النبي. ها انتم الشباكيه اللي ما بقاتش هاد الشباكيه كدور حتى في المغرب ما كايناش، كاينه هنا دابا في بروكسل. الحلاوي كلشي تبارك الله عندها كاين. ولا المرحبا. هانتوما الصينيه ديالنا مسمن والحنابل ديال البلاد. شوفوا حتى هادشي راه دايره بيبليسيتي حتى الحنبل ديالها. وهانتوما راه مغربيه قحه مغربيه مقحه ديال الملك. قالت المالك. وهنا كاين كلشي لي كريب مسمن معمر كاع اللي بغيتو. كاين تاع الخضره، كاين تاع لي زيبينار، كاين تاع الدجاج، كاين تاع اللحم كفته، كاين الفرماج، كاين البوراك ديال التواركه. قهراتني فاطمه قهراتني اليوم. عندها صلاة على النبي كلشي دارته ما خلاتها حاجه. كاين لي باستيا فيجيتاريان، كاينه ديال الحوت، كاينه ديال الخضره، كاينه لي زيبينار، كاين البريوات الدجاج، تورتيه، بسطيله، البريوات ديال الفرماج، البريوات ديال الدجاج، الكبه، الفلافل كلشي ما شاء الله ما شاء الله. عندها واحد لو ستاند اللي تري بو ستاند. اي فوالا ها هي الصينيه ماروكان. Et santé à vous, merci beaucoup. Voilà, il y a tout ce qu'il faut. Bienvenue chez nous. ما شاء الله كل شيء عندها مزيان. مرحبا بكم. مرحبا. طلع على النبي. C'est un marché très chouette. C'est un marché qui a un peu de tout. Il y a le fleuriste, il y a fruits et légumes. C'est sympa, c'est familial. Marché, ما شاء الله, il est bien. Il est beau. C'est très bien. Et c'est راك كدير صلاة على النبي حتى دير حتى اللحم اللي كدير ما كطيبوش في الدار، كطيبوا للناس قدامها في الباربيكيو. ها هو هنا كدير القتبان وكدير المرقاز كلشي كطيبوه هنا سير بلاص. ها هو سمحي لي يا فاطمه اختي درتي دي عندك باش نشوف نوري للناس شي شويه. والمسمنه انتم تحبكم مسمنه راه كطيبوه هنا كلشي كيطيب هنا. طلع على النبي. ها العجينه تبارك الله ها الاستيكي. العينات د المغرب خرجوا تخدموا بحال فاطمه. شوف صلاة على النبي. انا اذا ما خدمتش ما عجبني الحال. هاي ما شاء الله. الله يكمل عليك اختي بالخير ان شاء الله. شكرا الله يرحم والديك. شكرا. راه صلاة على النبي عندها كلشي نقي تبارك الله ما شاء الله الرحمن. كلشي عندها صلاة على النبي مزيان. ها انتم اختي مسمن اللي ما كلاش مسمن فاطمه درنا غير حسب
يذوقوا الناس اليوم. اللي ما كلاش مسمن فاطمه ما كلات والو، لا ملاوي فاطمه لا بسطيله فاطمه دجاج كلشي صلى على النبي. مرحبا بكم، مرحبا. صلى على النبي. ما شاء الله ما شاء الله فاطمه اختي، ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. ها انتم اختي تا داك الطبوقات المغرب ها هما جايباهم اختي فاطمه. ها صلى على النبي صلى على النبي. مزيان صلى على النبي. شوفوا كي محلول المسمن. ها شوف ماشي داكشي ديال البولونج غير اللي عامر غير سميده وعامره سميتو كلشي كاين. ونتمنى ان شاء الله نشوفكم عما قريب. اللي محتاجه لشي عرس، اسبوع، عيد الميلاد، اي حاجه مرحبا بكم عند الاخت فاطمه. ايه فهمت. وي وي وي